مرحبا بكم متابعينا الكرام على قناتكم عبدو ميتاليك. اليوم في فيديو جديد ان شاء الله غادي نشوفوا لو نوسيون دو جيومتري ديسكريبتيف. سابقا درنا لو نوسيون دو باز دو تراساج بار كالكيل، شفنا تيوريم دو فيثاغورس، تيوريم دو طاليس، عرفنا شنو الفرق ما بين سينيس وكوسينيس وطونجونج. هادشي كامل خدمنا فيهم لي زيكزيرسيس. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو نوسيون دو جيومتري ديسكريبتيف. ملي كنقولوا هنا جيومتري ديسكريبتيف شنو كنعنيو؟ كنعنيو بها طراساج غرافيك، ولا يمكن لينا ايضا نقولوا طراساج غرافيك، ولا يمكن لينا ايضا نقولوا ليها ديسان تكنيك. هادشي كامل كنيتيليزيو في البروجيكسيون اورتوغونال. كاين عندنا ثلاثه المستويات اللي كنخدموهم في البروجيكسيون. كاين اول مستوى اللي هو لو بلان اوريزونتال، كنديسينيو بحرف اش ماجيسكيل اللي هو المستوى افقي. وعندنا ثاني بلان فرونتال اللي كنديسينيو بحرف اف ماجيسكيل اللي هو مستوى امامي. وعندنا لو بلان دو بروفيل اللي هو المستوى او المظهر الجانبي، كنديسينيو ب بي اف كبار. اذا عرفنا شنو هما المستويات اللي غادي نخدمو فيهم. اجي نشوفو دابا فين كنبريزونطيو انا لي سباس كنخدمو فيه. كنخدمو حنا في لي سباس او زد اكس ايغريك، يعني واحد لي سباس 3 دي. حنا عندنا في لي سباس ديال او زد او ايغريك كنريبريزونطيو لو بلان فرونتال، وفي المستوى في ليسباس اكس او ايغريك كنريبريزونطيو لو بلان اوريزونتال. وعندنا في ليسباس او زد اكس في هاد ليسباس هذا كنريبريزونطيو لو بلان دو بروفيل. اذا دابا غادي نمشيو نظرا باننا نخدموا بواحد لي بير اللي كيكون ممثل اصلا في واحد مستوى مسطح. يكفي اننا نخدموا بالبلان اف وبالبلان اش، يعني بلان فرونتال وبلان اوريزونتال. كيكون عندنا هاد لي سباس على شكل او ايغريك او اكس او زي. كنخدموا فقط باف والبلان اف والبلان اش. اذا شنو هي كوت دي بوين، وشنو هي ايلوانيومون، وشنو هي سيتياسيون؟ عندنا واحد بوين في واحد ليسباس. عندنا هاد البوين في ليسباس درنا له واحد بروجيكسيون في البلان فرونتال وبلان اوريزونتال. بوين ا اول حاجه اللي غادي ندوي عليها اللي هي مثلا قلنا ريبريزونطيو لو بوين ا في البلان فرونتال وفي البلان اوريزونتال. حنا في البلان في ليسباس كنديرو مينيسكيل، ما كنديروش ماجيسكيل كيكون عندنا في السؤال. المينيسكيل هي فين كنخدمو كنديرو ا صغيره. البلان دو بروفيل ايضا كنخدمو ا صغيره فقط. هنا في البلان فرونتال كنديرو ا بريم، وفي البلان اوريزونتال ا مينيسكيل عاديه، وفي البلان دو بروفيل كنديرو ا دو سكوند. هادي واحد غومارك. اذا شنو هي لا كوت وشنو هي ايلوانيومون وشنو هي سيتياسيون؟ La cote du point de distance qui sépare le point du plan H solidant le plan F. يعني هاد لا كوت شنو هي واحد المسافة، اللي كتفصل لينا ما بين لو بوين A و لو بلان اوريزونتال فين في البلان فرونتال ياك. وشنو هي ايلوانيومون؟ هي ايضا واحد المسافة اللي كتفصل لينا ما بين لو بوين A و البلان فرونتال، ما بين البوين و البلان فرونتال في البلان اوريزونتال. وشنو هي سيتياسيون؟ هي واحد المسافه اللي كتفصل لينا ما بين لو بوين و البلان دو بروفيل في البلان فرونتال فقط. الكوتش كياخد لينا ديريكسيون ديال زد. اذا الكوتش كيكون ياخد لينا ديريكسيون ديال زد، و ايلوانيومون لا الكوتش هي هذيك. ايلوانيومون كياخد لينا الديريكسيون ديال اكس، عفوا هنا اكس. و سيتياسيون كياخد لينا الديريكسيون ديال ايغريك فقط. قال لي غير على هادشي. اذا دابا غادي نخدموا هاد ليكزامبل اللي هو بسيط جدا. شنو قلنا هنا؟ حرف اس كنرمزوا ليه بكوطاسيون، وحرف اس كنرمزوا ليه بسيتياسيون، وحرف او ايلوانيوم.
عندنا واحد قال لنا ريبريزونتيو دروا ا بي، عطاونا لو كوطاسيون دو ا 20 ولو كوطاسيون دو بي 30 و إلوانيوم دو ا 50 إلوانيوم دو بي 40 و سيتياسيون ان ام لو بوين ان ام عطاونا 40. اذا اول حاجه باش كنبدا خوتي كنبدا بالسيتياسيون. عطاونا شحال 40 كنختاروا 40، اما كنختاروا من هنا من 10 حتى ل 40 كنختاروا دي سباس 40. مثلا غنبدا من هنا 1 10 20 30 40. ها هي لو بوين ان ام. شي لون مغاير ها هي سيتياسيون خديناها. دابا كنشوفو غنبدا بكوطاسيون دو ا. شنو عطاونا 20 عطاونا ا بي، يعني من ا لبي، ما عطاوناش بي ا. كون عطاونا بي ا غادي نبدا ببي هي الاولى، عطاونا من ا بي اذا نبدا بالا هي الاولى. اذا غادي نمشيو لا من هنا، ها هي البوان الاولى اللي هي ا. شحال عطاونا من كوطاسيون دو ا 20 ها واحد ها جوج. اذا غنديرو الاسقاط بحال هكا طق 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 طق، نطلعو الاسقاط ديالنا عاوتاني طق طق طق. هاي عطاتنا واحد النقطة. ها الكوطاسيون دو ا. دابا غنمشيو لكوطاسيون دو بي. شحال عطاونا 30 طق طق 30. ها هي هانتوما اول حاجه كوطاسيون ديريكسيون ديالها هي زد، و سيتياسيون ديريكسيون ديالها هي إيكغيك، و إلوانيوم ديريكسيون ديالها هي إكس. عقلوا لي غير على هادشي. الكوطاسيون فين الديريكسيون ديالها هي زد، غنمشيو لزد نخدمو في محور زد. سيتياسيون إن محور غنخدمو في محور إيكغيك. الإلوانيوم إن ديريكسيون إكس غنخدمو في محور إكس. إذا غنمشيو دابا كوطاسيون دو بي عندنا 30. اذا شنو درنا؟ ناخدو اسقاط 30 طق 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 طق. اجي هنا نطلعو عاوتاني طق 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 طق. ها هي 30. اذا الدروا ديالنا ابي. حنا اش من بلون خدامين فيه دابا؟ بلون فرونطال. شنو ابي؟ اذا ا بريم بي بريم مينيسكيل. كنخدمو مينيسكيل الاخوان، ملي كنبغيو نريبريزونتيو في ليسباس يعني كنخدمو مينيسكيل. ها هي هادي صوبناها. دابا غادي نمشيو إلوانيوم دو ا عندنا 50. اجي هنا اي إلوانيوم دو ا صوبناها. غنمشيو دابا بي. شحال عندنا 40 طاق 40 طاق. وشنو الا قلنا بلون ايريزونطال كنديرو مينيسكيل عادية جدا. اذا احنا مثلنا. اذا احنا سالينا التمرين مثلنا الدروا ابي. اذا اي تمرين كيف ما كان يا بواه يا الدروا كيف ما كان كتمشي من الاول. سيتياسيون شحال عطينا 40 غادي ناخدو 40. الكود ديال ا طلب الكود ديال ا، كود ديال بي. هاي الكود ديال بي إلوانيوم ديال بي إلوانيوم. نمشيو بحال هكا وكنديرو النقط. شي حاجه بسيطه يعني بلا ما نحمقو في ريوسنا. اصلا هادشي غير لو نونسيون دو باز ديال جيومتري ديسكريبتيف. دابا غادي نمشيو للبارتي الثاني ان شاء الله. دابا غادي نشوفو لو دروا روماركابل. عندنا 6 لي درواش 1 2 3 4 5 6. عندنا دروا فرونطال ودروا اوريزونطال ودروا فونطو اوريزونطال، عندنا دروا فيرتيكال، وعندنا دروا دوبو، وعندنا دروا دو بروفيل. اول حاجه غادي نمشي نشوفو الدروا فرونطال. عندنا الي باراليل ان بلون دو فرونطال بروجيكسيون او y z الي باراليل الي في اون فري غراندور هي اللي في بلون فرونطال. هذه هي الفي فري غراندور يعني القياس الحقيقي ديال الدروا ابي. دابا غادي نمشيو
droit horizontal. Et le droit horizontal, il est parallèle en plan horizontal de projection OX, Y. Il est vu en vraie grandeur. Et droit AP. هذه هي vraie grandeur. هذه هي vraie grandeur. droit frontal horizontal. parallèle. هذه vraie grandeur وهذه vraie grandeur. droit vertical. مثلا هذا الستيلو. هذا الستيلو هذا il est perpendiculaire en plan horizontal de projection OX, Y. Il est vu en vraie grandeur de frontale de projection. يعني في الحقيقية اللي هاد الدروا فيرتيكال هي هاد الشكل. وهنا أيضا الفري grandeur لو بلان هوريزونتال، يعني هنا il est perpendiculaire en plan frontal. Le droit de profil il est parallèle à un plan de profil, il n'est pas vu en vraie grandeur de les deux plans de projection F frontal ou horizontal. Les tracés d'un droit de profil ne peuvent être optionnés que par un changement de plan. Un droit de profil ne possède qu'une seule ligne de rappel. يعني في هذه الحالة ما عندناش الفري جراندور. إذا شنو هو الفيديو الجاي علاش غادي يتكلم إن شاء الله على لو ريشيرش الفري جراندور. كاينين 3 ميثود في الفيديو الماجي إن شاء الله. دابا شفنا الدروا غوماركابل، شفنا الدروا فرونتال والدروا اوريزونتال والدروا فونتو اوريزونتال كتكون على هذا الشكل، والدروا فيرتيكال كتكون على هذا الشكل، والدروا دوبو كيكون على هذا الشكل، والدروا دو بروفي كيكون على هذا الشكل. اذا اجي دابا غادي ندير واحد الخلاصه، بغينا ناخذ واحد الريزومي بسيطه كيفاش نعرفوا فيه فري غراندور. في الدروا دو بروفي كنريشيرشيو على فري غراندور. كاينين واحد الطرق اللي كنقلبوا على القياس الحقيقي ديال الدروا. مثلا في الدروا فرونتال قلنا هذه هي فري غراندور، ولا شفنا هنا الشحش عندنا هادي، عندنا هاد ليسباس متساوي مع هاد ليسباس، الوانيومو متساويين. الا كانوا الوانيومو متساويين اذا هذه فري غراندور. ونشوفوا ايضا في البريزونتال عندنا هادي تساوي، عندنا هنا لاكوتش متساويين، اذا هذه فري غراندور. هنا عندنا هادي متساويين، الوانيوم متساويين ولاكوتش مساويين، اذا هذه فري غراندور. هنا دروا فيرتيكال هذه راه باينه، والدروا دوبو هذه ايضا باينه فري غراندور. هنا ما عرفناش واش فري غراندور ولا لا، حيت ما عندناش لو ميم كوتش، ما عندناش لو ميم الوانيومون، ما عندناش فيرتيكال غير في، ما عندناش واش بيربونديكولير غير في واحد البلون، عندنا بجوجهم. اذا هنا غنقلبوا على ريشيرش فري غراندور. اذا الخلاصه الا كان عندنا لو ميم الوانيومون ولو ميم لاكوتش، اذا اللي كتشوف فيها راها فري غراندور. عندنا لو ميم كوتش لو ميم الوانيومون اللي كتشوف فيها، يعني عندنا لو ميم كوتش في البلون هوريزونتال، اذا في البلون فرونتال. كنعتذر على هاد الشرح المضروب، والله شي عيان بزاف. خليوه على الله وصافي. دابا اللي محاكني هو ليكزام ديال دوزيام اني، خاصني نكمل معاهم الموديل ديال طراساج باغ كالكيل، فهمتش؟ وهاد لي موديل طراساج باغ كالكيل راه ساهل، ولكن مكنتيش كتعرف لو نون دو باز ديال طراساج باغ كالكيل ما غاديش تعرف. انا ديجا فايتني في دير ديفلوبمون ديال طراساج غرافيك، درت تقريبا كلشي اللي يمكن لهم يتحط، باقي عندنا انترسيكسيون اللي غادي نخدمو، وباقي لي شي لاعبين التريمي ما الى ذلك. فهنا عاوتاني في الموديل ديال بريباراسيون فابريكاسيون اوسومبلاج اكسيتيرا راه شارحو مزيان، شارح السنترال، شارح الديكوباج، شارح كيفاش كندير الديفلوبمون ان طول، شارح السوداج واللعيبات ديالو كاملين. داير واحد التمرين ايضا اللي كيشمل هادشي كامل. وفي الموديل ديال ار دي ام راني خدام فيه ان شاء الله. دابا واصل كيفاش نحسبوا لي رياكسيون ديال لي رياكسيون دابوي. ودابا في ديك بلانيفيكاسيون دي طاش غادي خدمنا بير، خدمنا ميثود ا بي سي، خدمنا كانش، خدمنا كلشي تقريبا. اذا باقيليش لعيبه في طراساج باغ كالكيل، غير صبروا عليا. الوقت راه والله ما كاين الوقت. مارينا دابا درنا الخلاصه.
باش كتعرف انها فري كروندور خاصك تشوفوا لو ميم الوانيومون ولا لو ميم لاكوتش. اذا نخليكم في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش شنو هما لي ميثود كنريشيرشيو على الفري كروندور. اذا بلا ما نطول عليكم في هذا الفيديو نخليكم حتى الفيديو الماجي ان شاء الله.